اي هو هذا. متأكد منه؟ شلون ما متأكد؟ صار لي اسبوع اراقب بيه. شكله مبهذل. يا مبهذل، هذا نايم على فلوس، دا اقول لك صار لي اسبوع اراقب بيه، حتى عيونه راحت. يلا يلا يلا، بس هذا بيده جنطه. يا جنطه؟ جنطه اللي بيده. منو؟ لك هذا جا تراقب بيه صار لك اسبوع. اي هو صحيح. يلا يلا اسكت اجي اجي. يما اسم الله. هدى. لك عوفني. هدى هدى هدى. دخيلك، دخيل اهلك، دخيلك، دخيل اهلك. جلطتي مالاتي نهبت، لك نهبت، نهبت. مرتضى هاي لفات.